عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو تاع اليوم راح يكون كيفية المراجعة في فترة الاختبارات، ولا فيديو هذا اعتبروه تحفيز دراسي لبوسيكم باش تجبدوا قشكم وتبداو تقراو. قبل ما نبدا نتمنى تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد ينزل في القناة، وما تنساوش تابعوا المنتدى لانني مؤخرا ديما ننزل فيه اي جديد يكون في القناة. وما تنساوش تخليوا لي جيم الا كانت هذه الفيديو تعجبكم، وبارطاجيو لو ماكسيموم هذه الفيديو باش تعمل فايدة اكثر واكثر وتوصل اكثر عدد من الطلبه اللي راهم حابين يراجعوا ما همش قادرين يراجعوا، سما يبوسيهم هذا الفيديو باش يبداو المراجعه. اول خطوه نقدر ننصحكم بها واللي لازم ديروها باش كي تبداو تقراو، واللي هي انكم تشرو لي كور. فوالا كيما راني درت انا، تشرو لي كور سواء تنظموهم في ملفات ولا تنظموهم في هاد الحافظه هذه اللي يكونوا فيها بوشات كيما هاك، وديروا فيها لي كور تاعكم. تحاولوا انكم تقسموا كيما انا هنا الموديول الاول درتوه بالغاز، ابخي الموديول اللي بعده درتوه بالفير، ابخي الموديول الثالث درتوه بلا كولور بلو بالازرق. هكذاك باش نفصل ما بين المواد. حاولت انني نرتبهم على حساب الترتيب نتاعهم، فوالا كومسا حاولت انني نرتبهم على حساب ترتيبهم نتاع القرايه باش هكذاك يسهل عليا القرايه نتاعهم. اول خطوه كيما قلت لكم انكم تشريو لي كور تنظموهم. كاين بزاف منكم بالك شاريينهم مش منظمينهم، تلونوهم كيما هكا، تكتبوا الموديول اللي راكم تقراوه، تكتبوا رقم الشابيتر كيما انا هنا بما انني رتبتهم ما كتبتش رقم الشابيتر، بصح تقدروا نتوما ترقموهم 1 2 3 في كل موديول. تحاولوا انكم تزينوهم بالالوان كيما هكا بهاد لي كولور، ديروا العناوين هنا باش تسهل عليكم القرايه شويه. الخطوه الزوجه، الخطوه الثانيه كيما قلت لكم انكم تجيبوا ورقه كيما هذه، ديروا فيها تو دو ليست للاكزامان. سما واش معناتها؟ ديروا بهذا الشكل، ديروا بهذا الشكل تو دو ليست فور اكزام. هنا انا درتها لكم بالانجليزي، تقدروا تكتبوها بالفرنسي ولا باي لغه تحبوا، ليسونسيال لازم تكتبوها. ديروا البروغرام اللي عندكم في هذا لو موديول وشاك شابيتر تقراوه تكتبوه كيما هنا لحد الان قرينا 4 شابيتر في هذا الموديول و3 شابيتر في هذا الموديول، عندنا 7 موديول كامل نديروا لهم لي شابيتر نتاعهم بهذه الطريقه. انا درت لكم امثله على 2 موديولات وانتوما ديروا على لي زوترو موديول. اوكي، هنا كي نراجع انا مثلا عندي اليوم في التودو ليست تاعي هذه تودو ليست تاع ليكزامان، سما نبقى نقرا حتى النهار التالي تاع ليكزامان، وندير تودو ليست صغيره في هاد لي فوي كيما هاك ونكتب فيهم نكتب فيهم ليكزامان اللي عندي. سما هنا واش لازم نقرا اليوم، مثلا نقرا هاد نونسيون ديستولوجي جينيرال، نكتبها هنا لازمني نكملها اليوم، مثلا نكوشيها من هنا ونكوشيها من هنا. يا مثلا على سبيل المثال باش تفهموني، قلب رصاص، مثلا انا هنا اليوم كملت نونسيون جينيرال نكوشي عليها، كملت هيستولوجي داباري ديجستيف نكوشي عليها، نبقى نكوشي وانا نقرا حتى نكمل كامل لي كور. اشاك فوا نضرب طله على هاد تو دو ليست تاع ليكزامان ونشوف اسكو راني افونسيت وانا نقرا ولا لا. انا حابه ننظمها هنا، حابه نخصص هاد الكايي كما راكم تشوفوا. هاد الكايي حنديرو غير لي زيكزامان، ندير فيه هاد تو دو ليست اللي راني حكيت لكم عليها في هاد لافوي. هنا درت لكم اكزامبل بصح نورغانيزيها في هاد لافوي باش تكون يعني منظمه، ولي ريزومي اللي حنديرهم راح نكتبهم هنايا ودركا تزيدوا تفهموا اكثر. هذه هي الخطوه الثانيه، لازمنا نديرو تو دو ليست للاكزامان نتاعنا ونكتبوا فيها كامل البروغرام وكامل الصوالح اللي لازم نقراوهم للاكزامان. هذه كل خطره تبدوها تفكروا شحال راكم كوشيتو موديول، تفكروا شحال حاجه قريتوها، شحال حاجه انجزتوها، هكذاك تتحفزوا للقرايه وتتحفزوا باش تزيدوا تقراو اكثر واكثر. اوكي، كما هاد تو دو ليست اللي راني درتو ديجا باش نخدم عليه. هنا درت organize my lessons كيما هاك، وبديت نخدم study one chapter of embryology study with me. هذا فيديو ان شاء الله حيكون في الفيديو الجايين. قولوا لي في التعليقات الا راكم حابين هاد النوع من الفيديوهات تاع study with me، ندير لكم فيديو كامل وانا نقرا باش تتحفزوا وتقراو اكثر. كيما هذا نيو فيديو ان ماي شانل، هذا ثاني من مخططاتي، نتوما تتبدل على حساب واش راكم حابين. تقدروا تكتبوا في كراس كيما هكا، تقدروا تكتبوه في تو دو ليست هاد الستيكي نوتس، وتقدروا تكتبوه في كلناش كيما هكا ليسونسيال، تكتبوه في عفسه ليسونسيال تقراو. هذه هي التو دو ليست اللي راني حابه نديرها انا، على بها شاركتها معكم.
بعد ما نكونوا كملنا كامل هذه الخطوات، هنا نجو للنقطه الاساسيه واللي هي الخطوه الثالثه، اننا نديروا جدول للمراجعه في الاختبارات. نجيبوا باغ اكزومبل ورقه بيضاء كيما هكا، ولا ورقه مسطره، ولا كيما تحبوا، نديروا فيها 45 مينوت نقراو فيها، ونديروا فيها 5 راح. اوكي، هنا مثلا حنقرا مثلا حنقرا هنا نونسيون ديستولوجي جينيرال. هاد البروغرام يتبدل كل يوم، ماشي لازم تطبقوه ديريكتومون، نو. مثلا انا هنا راني نقرا بديمونش، ياك هنا نديرو ديمونش ونديرو هاد لومبلوا سما باردون، نديرو هاد التوقيت 45 دقيقه راح نقرا هاد الشابيتر، ابخي نريح 5 دقائق، ابخي 45 دقيقه ل 45 دقيقه باردون اللي بعدها مثلا راح نقرا هيستولوجي دو l'appareil digestif. اوكي، ابخي عندي ريبوز، حنريبوزي 5 مينوت. اوكي، هذا هو البروغرام اللي تقدروا تمشوا عليه. مثلا تقراو هنا ديروا شابيتر تقراوه 5 دقائق راحه، ابخي هنا تقراو مثلا شابيتر واحد اخر وهنا 5 دقائق راحه. وهذا لومبلوا يتبدل على حسب القرايه نتاعكم. سما الا كنتو حابين تقراو 3 شابيتر ولا 4 شابيتر، تحاولوا انكم تزيدوا. مثلا الا كنتو تقدروا تقراو شابيتر في ساعه، ديروا ساعه ومع 5 دقائق ولا 10 دقائق على حسابكم. سما هذه تتغير على حساب ليتيديون. كيما انا عندي كاباسيتي باش نقرا 45 دقيقه، ما نزيدش فوقها. سما ما عنديش هذيك لا كاباسيتي تاع نقرا 2 سوايع سونزاري، ولا لازمني 45 ومن بعد 5 دقائق ولا 6 دقائق حتى ل 10 دقائق نريح فيهم باش نقدر نريكوبيري روحي ونعاود نكمل القرايه. بعد ما نكونوا كملنا هاد التوقيت، نكونوا حضرنا تو دو ليست، يكونوا عندنا لي كور، عندنا الالوان، عندنا كلش قدامنا. هنا الخطوه الرابعه اننا نبداو نقراو. اوكي، سما باغ اكزومبل مثلا انا راح نجبد هاد لو كور نتاعي، نجبد هاد لو كور. هذه نقطه مهمه لازم ديروها. اذا كان عندكم مثلا نوتس اللي تكتبوه، مثلا ملاحظات اثناء وين يكون الاستاذ يشرح، تجبدوا هذاك الكراس تاعكم تاع لي نوت وتبداو تقارنوا مع لو كور. ديجا لو كور راه يكون مدو لكم البروف شويه روطار، معناها تبداو تكومباريو وين ما ذكرش هذه النقطه، وين نذكرها، نقدر نلخص هذه، ما نقدرش نلخص هذه. ليسونسيال الخطوه الاولى كما انا دائما اللي نديرها، لازم نلون. سما الا ما لونتش ما نقدرش نقرا، ومستحيل نقرا. كاين ناس عادي قلم رصاص تحدد الكلمات المهمه وتبدا تقرا. ليسونسيال تبعوا الطريقه اللي تساعدكم واللي تخرج عليكم. ابخي بعد ما تجبدوا لي كور تاعكم، حاولوا ديروا له بلان. واش معناتها؟ مثلا باغ اكزومبل انا نجيب هذه الخريطه الذهنيه اللي راح نديرها لهذا لو كور. اولا نكتب العنوان تاع هاد لو كور هنا كما راني كاتباتو. ابخي نبدا نكتب العناوين الجزئيه. كيفاش نكتب العناوين الجزئيه؟ نبدا نشوف لو كور ونكتب. مثلا اول حاجه عندنا هي ديفينيسيون. اول حاجه قريناها في هاد لو كور هي ديفينيسيون. لازمني نعرف شنو ديفينيسيون ولازمني نقرا ديفينيسيون. ابخي عندنا ليبيتيليوم، هنا راه مثال بركه. ريفيتمون، عندنا هذو العناوين اللي لقيتهم هنا في الكور راني نكتب فيهم باش نعرف واش راح نقرا واش ما راحش نقرا. عندنا ابيثيليوم اوسي glandulaire. ابري عندنا caractéristique, classification. après عندنا les différents types d'épithélium. اوكي، عندنا لي ديفيرون تيب ديبيثيليوم. هادو النقاط الاساسيه. هنا عندنا عندنا ابيثيليوم تاع الريفيتمون، عندنا الريفيتمون، عندنا ابيثيليوم تاع الغلاند. اوكي، سمعنا في الكاركتيرستيك اوسي عندنا في الكلاسيفيكاسيون ليبيثيليوم ريفيتمون، عندنا ليبيثيليوم غلاندولير. اوكي، هذه هي الخريطه الذهنيه تاع لو كور. سما هذه هي كي نكون حنا ريفيزي ومن بعد لازم نعرف واش كاين ديفينيسيون، واش كاين ابيثيليوم ريفيتمون، واش كاين ابيثيليوم غلاندولير، واش كاين كاركتيرستيك في هادو لي دو، واش كاين كلاسيفيكاسيون في هاد لي دو، واش كاين لي تيب تاع ليبيثيليوم في هاد لو كور. سما هذا هو البلان ولا الخريطه الذهنيه. ابخي تبدا تكبر
هنا ندخل نكتب شويه ديفينيسيون، نكتب شويه على البيتيليوم، نكتب شويه على الغروندولير، نكتب على لي تيب شغل رؤوس اقلام. بعد كي نشوف هذه حنتفكر هاد لو كور، وهنا نبدا نقرا لو كوح، نبدا نقرا لو كور حبه حبه حتى نكملو كامل. اوكي جوسكا لا فان. اوكي هنا باش تسهل عليكم هاد القرايه، هنا اول حاجه لازم نديرو هاد المخطط، ابخي تجو مثلا ديفينيسيون تاع لي بيتيليوم. هنا الا كنتو فاهمين وديجا كتبتو في دي نوت في لو كور صايي، الا ما كتبتوش لازم تترجموا هذه في جوجل تراديكسيون كيما راني درت لكم ديجا في لي فيديو، حنخليه لكم في لو بار دانفو باش تقدروا تعرفوه. كيما قلت لكم هنايا ترجمه تاع جوجل تستعملوها وتبداو تشرحوا. كي تكملوا الشابيتر كامل تروحوا تجيبوا الورقه تاع تو دو ليست مثلا وتكوشيو. هنا رانا ديجا قرينا هاد لو كور سي بون كملناه، سما هذا رانا كملناه ودرنا له ريزومي ودرنا له هاد لو بلان. نجيبوا هاد الكايي ولا نجيبوا في فارقه ونكتبوا واش رانا درنا، سما نخصو اوراق ولا نخصو كايي. هنا علاش خيرت انا الكراس باش لي زانفورماسيون ما يضيعوليش، ما يولي عندي كراس واحد نرفدو نهار ليكزامان وصاي ما نوليش نقول هاد الورقه نسيت لو كور. نو هاد الكراس وصاي ما نهز والو لي ني هادو ني دي فوي ني والو، نهز هاد الكراس ونجي خارج. الخطوه الاخيره والمهمه والاهم واللي لازم ديروها باش تقدروا ديروا تثبتوا معلوماتكم. انا كما قلت لكم راني خصصت هذا الكورس باش نكتب فيه كامل لي كور تاعي، لي ريزومي الملخصات اللي راح نديرهم ان شاء الله حيكونوا كامل فلاشين هاد الملخصات. قلت لكم كي نكمل هاد الملخصات هاد الكورس نهزو معايا ليكزامان وين حنروح نراجع ليسونسيال. هاد الكورس برك ما نهزش معايا هاد الاوراق باسكو هذا اللي فيه لي ريزومي. الخطوه الخامسه والاخيره والمهمه واللي قلت لكم لازم يبازي عليها هاد لا فيديو هي انو تشريو دي زيكزامان ولا تمبريميوهم عندكم ولا تهبطوهم من لي ريزو سوسيو فيسبوك ما على باليش. ليسونسيال تجيبوهم وتجيبوا معاكم هاد الريزومي تراجعوا ابخي تجبدوا للسوجي تسيو تحلوا. تخيلوا روحكم راكم في ليكزامان وتحلوا. اذا حسيتوا روحكم توفقتوا راكم حسيتوا روحكم صايي راكم بديتوا تجاوبوا عرفتوا معناها لي ريزومي نتاعكم راهم مفيدين وتقدروا تقراو منهم تافونسيو بهم نورمال ليكزامان. الا حسيتوا روحكم مازالكم ناقصين ترجعوا لو كور، تعاودوا ترجعوا الخريطه الذهنيه، تعاودوا ترجعوا ترجموا الخطوات كامل، تعاودوا تكتبوا ريزومي جديده في الكايي ومن بعد تروحوا تفوتوا ليكزامان وتسيو تحلوا اكزامان نتاع لي زاني باسي اللي قبلكم وتسيو تيستيو النيفو تاعكم. الا لقيتوا روحكم جبتوا 14 15 ما على باليش على حسب النيفو نتاعكم، الا عرفتوا بوحدكم صاي هنيتو هاد الكاي تدو معكم ليكزامان وراكم هنيين. الا ما لقيتوش روحكم خدمتوا عاودوا خرطه وزوج وثلاثه وربعه وفي ليله ليكزامان تراجعوا بالكاي اللي درتو فيه لي ريزومي. ما كان لا ترجعوا لي كور هادو، ما كان لا ترجعوا لي تي دي، ما كان لا ترجعوا لي تي بي ديريكتومون. الكاي اللي درتو فيه ريزومي تراجعوا منه وسي بون. ونكونوا بهذا وصلنا الى نهايه لا فيديو. نتمنى يا ربي كامل تتوفقوا في ليكزامان وتخدموا مليح وديروا وتدوا دي بون نوت وتبشروني في لي كومونتير. اوسي اذا كم خايفين شويه باسكو لقيت بزاف تعليقات رانا خايفين ماناش قادرين نبداو منا نورمال تبداو بوسيو رواحكم تفكروا الهدف تاعكم اكتبوه في ستيكي نوت حطوه ديما قدامكم. لازمني ننجح على خاطر سكاره في عباد ما على باليش باش تفرحوا والديكم. ليسونسيال عندكم هدف اكتبوه حطوه قدامكم وراجعوا على جهلو. ونكونوا بهذا وصلنا لنهايه لا فيديو. ما بقى لي غير نقول لكم اذا مش مشتركين في القناه لازم تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش اي جديد في القناه ينزل لكم وتشوفوه في اول اشعار. ما تنساوش تخليوا لي جام وتبارطاجيو هذا الفيديو مع كامل اصدقائكم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. نتمنى لكم كامل التوفيق.